حلويات الكوني في نابلس، وها هم الزباين صافين على الدور. ما شاء الله رب العالمين، الله يوفقه. خليك من هون يا ماشي. مصطفى هذا اكمل لك يلا يا صالح، يلا يلا، هي نحط لك صالح. مشيها على يوسف، تعال مشي يوسف. زمان مشي يوسف، زمان. يلا لا شو بده يروح نص كيلو ايش؟ هاي هذا كملنا عليه نص كيلو يا صالح. هاي هذا كملنا عليه نص كيلو. ايوه. كيلو ونص. لا كيلو ونص. ايوه ايوه ايوه. ليه هذا هون؟ كيلو شكيت رغبتين كيلو هين. هذا الخبر العاجل. ايوه طبعا. ايوه هي المشكله شو بدك ثاني؟ شوف الفطير، شوف الفطير. يلا عليك. يلا يابا. وين الفطير؟ استنى استنى، خليك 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 حاج، كمل لي على نص كيلو. لا الشقف صغير. هيك 2.5، 2.5، 2.5. كمل لي على نص كيلو. لا اول ما يشرح لك. هذا بس يجري. هاي نص كيلو. مين هلا استاذ؟ هاي جاهز. طبعا. يلا هاتوا. كيلو ونص. فطير فطير. كيلو ونص. شو بدنا نصور؟ من هذا الناس. بدي كيلو ونص، انا اكون محطين من هذا. لف لي هذا يلا، اعطيني الباقي. مع بعض احنا. مين واقف؟ منتصر حبيبي. باقي لفه. حط لك نفط قطر عليهم. هيو هيو. وين عميد يا عزو؟ نفط قطر عليهم. معلم ابو علاء، هذه ثلاث ابو علاء. عماد عم مشينا بالاحمر هذا. هذا ابو علاء. ابو علاء شو بدك هلا؟ مين معك؟ كيلو ونص؟ هات كيلو ونص. طلع طلع لي شقفتين. عماد يلا يا محمد. زماني وين باقي؟ 2 كيلو لمين؟ نص ايش؟ تفضل استاذ. شرف سيدي. ارفع يا مين هذا اللي على الميزان؟ سلم ايديك. هاي هاي. علاء هذا صالح. جاهز يا اخوي. هذا كيلو عطور. كيلو ونص. كيلو ونص. حط لهم مقياس قطر بينك. كيلو يا كيلو ولا مين؟ هذا كزواء. 55. كزواء قديش بيطلع؟ مين عندي كيلو؟ ايوه كيلو من هون. يلا خذها بالعرض. هي هون ابو علاء بتحسب هذا لما تاخذهم. هي كيف محطة ابو علي؟ هي 25. وين النعناع؟ هي هون جميلة مشي.